والتاريخ عدنا قد رجعنا من جديد بالدماء. داع صيت مسلسل تركي بعنوان كورولوس عثمان أو المؤسس عثمان، مما دفعني للتفكير في تقديم نبذة عن تاريخ هذه الشخصية. فما هي قصة هذا العظيم؟ وما هي أهم إنجازاته؟ وكيف اعتلى قيادة قبيلته؟ هذا ما سنتحدث عنه في حلقتنا. كثيرون هم من استطاعوا أن يسطروا عناوين النصر والمجد في حياتهم، ولكن قليل من بين هؤلاء من استطاع أن يورث هذا المجد لأبنائه، ومن بينهم عثمان بن أرطغرل غازي. والده أرطغرل غازي سيد قبيلة كاي. ولد عظيمنا في سقوط سنة 656 هجرية الموافق ل 1258، وهو نفس العام الذي سقطت فيه الخلافة العباسية بعد أن اجتاحها المغول بقيادة هولاكو خان، والقضاء على الخلافة الإسلامية بعد قتل المعتصم بالله. وعاشت الأمة الإسلامية في اضطهاد ورعب، ففتح هذا العظيم عينيه على مآسي المسلمين، وتفتحت كذلك على عدو صليبي عنيد. فنشأ عثمان على الجهاد وحبه لإعادة أمجاد المسلمين. فبعدما سمح السلطان السلجوقي علاء الدين السلجوقي لأرطغرل غازي بالاستيطان بإمارته، أمضى هذا البطل حياته في الجهاد، وتوفي سنة 687 هجرية الموافق ل 1281. فمن المؤرخين من يقول على أن أرطغرل كتب بالزعامة لابنه عثمان، ومنهم من يقول على أن السلطان السلجوقي هو من كتب إلى عثمان بالإمارة. وذهب بعض المؤرخين كابن كمال في كتابه تواريخ آل عثمان إلى أنه نشب صراع بين عثمان وعمه دندار بيك على السلطة. فبعض القبائل التركية رأت على أن دندار أحق بالرئاسة، والبعض وكثير من المقاتلين أكدوا على أن عثمان هو الأحق بالسيادة. ومما زاد من اشتعال واحتدام الصراع بينهما هو وقوع خطة مؤامرة سعت لاغتيال عثمان، وذلك في مداهمة العرس التي رتبها والي بلجيك ووالي يارا حصار البيزنطيان، والذي قام بإفشال هذه المؤامرة بخطة بديلة. وكان عمه على علم بهذه المؤامرة فاعتبره خائنا فقام بإعدامه. لكن كذلك بعض الكتب أشارت إلى تكذيب هذه الرواية، لكن الراجح أنه نشب صراع بينهما أدى إلى قتل عمه دندار بيك. فبعد أن استتب الأمر لعثمان بدأ في التوسع ناحية الرومان بموافقة السلطان، فاستطاع فتح قلعة قراحصار أو القلعة السوداء، فأضاف له السلطان لقب بيك أو أمير، فأصبح يسمى عثمان بيك، ليستقل بعد ذلك عن الدولة السلجوقية بعد إغارة المغول على مقر الدولة السلجوقية. ليواصل فتوحاته فكان يخير أمراء الروم بين 3 أمور: إما الإسلام أو الجزية أو الحرب. فكان يتبع في توغله سياسة مواجهة كل إقليم على حدة، واتباع أسلوب الحصار طويل المدى، ثم إقامة الحاميات العسكرية في المناطق التي فتحها لكي يضمن عدم تمردها. وقد انضمت إليه جماعات إسلامية منها غزايا روم أي غزاة الروم،
وجماعة الآخيين أو الإخوان، وقد تأثر كثيرا بالآخيين، خصوصا أحد شيوخهم الكبار في الأناضول المسمى أديهبالي أو أديبالي، وكان منتسبا للطريقة الوفائية. فتأثر عثمان بالفكر الصوفي مما أثر في سلوكياته، فكان زواج عثمان بك الأول من مالا خاتون بنت عمر بن العزيز بك، وكان وزيرا سلجوقيا، وأصبحت أم السلطان أوراخان الذي سيتولى الحكم بعده. وتزوج ربيعة بالا خاتون بنت العالم والشيخ أديهبالي، وأنجب منها علاء الدين، رغم أنه يختلف الكثيرون في عدد زوجاته، منهم من يقول على أنها زوجة ومنهم من يقول أكثر، لكن الأصح أنهما زوجتان. فبعد محاولة اغتياله قابلها هذه المداهمة بالمثل، ففتح يار حصار وبلجيك، ونقل مركز الإمارة إلى بلجيك. وفي عام 1365 عقد ملوك وأمراء الصرب والبلغار والمجر حلفا صليبيا مقدسا حظي بمباركة البابا أوربيان الخامس. تعاهدوا على مواجهة ومحاربة الأتراك، وتجمع حلف عظيم ضم 100,000 مقاتل بقيادة ملك المجر وملك الصرب، فقاتلهم عثمان وشتت الجيوش الصليبية، وظهرت منه مسالة وشجاعة أصبحت مضرب المثل عند العثمانيين. فاستطاع عثمان بك أو فخر الدين أو معين الدين، كلها أسماء وألقاب لعثمان بن أرطغرل غازي، أن ينشر الإسلام بتعامله الحسن مع أهل هذه البلدان التي فتحها. وأبرز مثال بعدما أسلم أفرينوس قائد بروسا، على يده أعطاه لقب بيك، وكذا تزويج بنت والي البيزنطيين، وهو الذي شارك في محاولة اغتياله، من ابنه أوراخان. فعاش عثمان بيك على الجهاد والفتوحات، فأسس دولة عظيمة، ومات رحمه الله سنة 726 هجرية الموافق ل 2326، بعد حياة عامرة بالغزو والجهاد، حيث قضى في السلطة 26 أو 27 سنة، وعهد بعد ذلك لابنه أوراخان بالحكم، وانتقل بدولته من مجرد إمارة إلى دولة قوية متينة، فأصبح مفخرة كل سلاطين الدولة العثمانية، وآثروا على أنفسهم أن ينسبوا إليه دولتهم، ولم يسمى بالسلطان أو الخان إلا بعد وفاته، فرحم الله عظماء الإسلام أجمعين. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب